بنفسك شوية. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا رافع الصديق بعيو من سكان بنغازي، مقيم حاليا في مانشستر، وكابتن طيار طبعا الشغلة متاعي أصلا. ودرنا الجمعية الخيرية هذه الخاصة بال events نتاع الليبيين اللي في المنطقة الغربية في الوقت الحالي في تونس. عندنا مجموعة حيقوموا توزيع الإعانات اللي collected from من بريطانيا إن شاء الله، ومن الجالية الموجودة في أوروبا كلها. وجماعة طبعا كلهم ثقة، وإن شاء الله نحافظوا عليها ويكونوا يعني من العمل الخير. ممكن تذكر لنا الجماعة من فضلك؟ بالنسبة للجماعة في عندنا سعد صادق، طبعا هو مدير الجمعية، علاء عبد الرؤوف، علاء محمود عبد الرؤوف، ولا وانا عبد الله رافع بعيو، ومعنا أسامة الرملي موجود الآن في تونس، وهو القائم في الميدان في الوقت الحالي. ونحن طبعا حتى الأسبوع اللي فات هذا، حتى قبل تسجل الجمعية، تحصلنا عليه ملابس بقيمة 7000 pound استرليني، وبنحاول حتى نوصلوه من الأسبوع هذا إن شاء الله، قبل حتى لا نبدو في ال events ال collection الفلوس اللي موجودات إن شاء الله. يعني توفيق من الله. وحاضرين لأي سؤال ولا لأي توضيح؟ أي حاجة، أنا معروف الحمد لله، أي واحد يقول له رافع بعيو في بنغازي وحتى في طرابلس معروف. كنت ماسك في شركة البراق طبعا، المدير مساعد مدير العمليات في شركة البراق، معروف في بنغازي وطرابلس. ربي يوفقك. والله موفق إن شاء الله. ربي يوفقك.